القانون الثامن: التطور العمودي والأفقي والمقاومة العقلية. كيف يمكن أن يتطور الإنسان؟ وكيف تستطيع أن تقيس مستوى تغييرك للأفضل أو تطورك؟ لطالما كنت أعتقد أن فكرة تطوير الذات هي مجرد خرافة أو تجارة بسبب طبيعة الأشخاص الذين يسوقون لهذه الفكرة أو لسطحية الطرح فيها. لكن خلف أبواب العيادة استنتجت أن التطور أمر حقيقي وملموس إذا عرف كل منا كيف يقيسه بالضبط. هناك نوعان أساسيان للتطور يجب التفرقة بينهما. العمودي: يرتقي الإنسان لأعلى، يكون غير مألوف وغير متوقع للعقل، يحتاج إلى مجهود ويستهلك الطاقة. عندما تقوم بشيء لم تعتد القيام به، ولو لم تجبر نفسك عليه، فلن تفكر يوما بالذهاب في هذا الطريق. كأن تختار بشكل مفاجئ إتقان رياضة جديدة أو تغيير عملك أو افتتاح عمل خاص أو استثمار مبلغ ضخم في مشروع أو التسويق أو الذهاب بشكل منتظم لمحافل اجتماعية أو خوض 5 تجارب تعارف بالأسبوع. الأفقي: يرتقي فيه الإنسان لكن بما يعرف مسبقا وبما هو مألوف ومنطقي بالنسبة له، أقل جهدا واستنزافا للطاقة. إذا كنت طبيبا واخترت تخصصا معروفا لتكمل الطريق، إذا كنت ملاكما وصرت تتدرب بشكل مفرط للتجهيز لبطولة، إذا كنت انعزاليا وبدأت تحاول زيادة الوقت الذي تقضيه مع أسرتك وأصدقائك بشكل بسيط. شرح تفصيلي ومواقف أمثلة على التطور العمودي والأفقي. مثال: شخص متمرس في رياضة كمال الأجسام يتدرب 3 مرات في الأسبوع، فجأة يتحول للعبة الكاراتيه 3 مرات في الأسبوع. التحليل: التطور هنا عمودي، فالتغيير جذري بطبيعة الرياضة واحتياجاتها، التعرض لإصابات أكثر والاختلاط في مجموعات بدلاً من التمرين الأحادي، وهنا يكون التطور عمودياً. هذا النوع من التغيير غير متوقع من هذا الشخص وغير مألوف لعقله، وهذا سيجعل عقله يجبر على التكيف على بيئة ومهارات جديدة. كما أن هذا النوع من الضغط العقلي إيجابي، لأنه سيحافظ على تطور مناطق متعددة من الدماغ، وفي الوقت ذاته كلما انشغل العقل بالتطور العمودي قلت خطورته عليك، ووجد صعوبة في أن يحتجزك في الخوف من الماضي أو قلق المستقبل أو إعادة ذات المخاوف التي تعيشها، لأنه مجبر على التكيف على أمر جديد. التطور الأفقي لهذا الشخص لو زاد عدد ساعات تمرين كمال الأجسام أو حدة التمرين، فهو سيتطور لكن بذات المجال المألوف، الأمر الذي لا يحتاج إلى بذل ذات المجهود. مثال: شخص يعمل في قطاع حكومي بدأ العمل على صناعة عمل خاص له جانبيا، ووصل اليوم إلى مرحلة الاستقالة لكونه استطاع لما يقل عن 6 أشهر تحقيق عائد مادي يفوق ما كان يحصل عليه من الحكومة. التحليل: كونه استقال من عمل حكومي مألوف ومضمون هو نقلة نوعية في الضغط الإيجابي على العقل، فعقله هنا سيضطر إلى أن يجد كل المفاتيح اللازمة لكي يتكيف على اللامألوف، وسيطور مهارات جديدة مثل كيف يكون قائداً، المواجهة مع العملاء والموظفين، تقييم البشر، المحاسبة، التسويق، تنظيم الوقت وخلق حدود. تطور عمودي: لو ترك هذا الشخص عمله الجانبي وكان فقط يبحث عن الترقية في عمله الحكومي وينتظرها بفارغ الصبر لكي يزداد راتبه ويبذل كل الجهود للحصول عليها، فهذا هو التطور الأفقي. مثال:
فتاة خرجت من علاقة عاطفية مع نرجسي خفي تلاعب بها واستنزفها، واكتشفت خياناته المتعددة وأنها ليست سوى صندوق احتياط، استغلال عاطفي جنسي مادي في قصته. لتتشافى من التجربة قررت الابتعاد عن عالم العلاقات كليا، وركزت فقط على كتب التنمية وعلم الطاقة للتشافي من التعلق. وحين سمعت بأن التعارف خطوة أساسية بالعلاج الواقعي خافت، وشعرت أنها خطوة غير منطقية وخاطئة. قاعدة نفسية: المنطق لدى كل إنسان يتكون من تجربته في الحياة، ولهذا كلما قلت تجاربك كان منطقك قاصرا ورؤيتك محدودة. التطور العمودي يبدو غير منطقي للإنسان لأنه خارج نطاق مألوف تجربته، ولهذا سيحاول عقلك أن يقنعك بأنه أمر غير مهم أو حتى ضار، وسيبعدك عنه قدر المستطاع لأنه غير منطقي بالنسبة لك. التحليل: من المتوقع أن هذه الفتاة ستتجه للتنمية البشرية والطاقة لأنه ليس أمرا صعب القيام به، وستأخذ جرعات مسكنة لألمها وبعض التطور الأفقي. لكن التعلق نظام عقلي لا يمكن أن تهزمه دون إثبات بتجارب تعارف على أرض الواقع، فالتعارف سيزيد الإدراك لديها ويجعلها قادرة على التفرقة بين البشر، وتفهم ذاتها وعقدها ومخاوفها من ردات فعلها. توضيح: حين تتعرف هذه الفتاة على شاب جديد قد يتحرك نظام التعلق في عقلها وتبدأ الجاذبية غير السوية، فستشعر أنها تريد الاتصال عليه بشكل يومي وتصدق كل ما يقول، وتشعر بحاجة لتعبر بسرعة عن عاطفتها رغم كل التطوير الذاتي الذي قامت به، لأنها لم تثبت بسلوكيات في الواقع أنها تجاوزت التعلق. إن لم توقف نفسها عن التصرف وفقا لهذه المشاعر لن تستطيع إيقاف التعلق، ولكي تتوقف تحتاج إلى تجارب ومواقف وألم مصاحب للصرامة مع نفسها في ردات فعل سوية. فبدل الاتصال اليومي تقلل توفرها ومبادرتها تكون أقل نسبيا، ولا تعبر شعوريا إلا بعد مرور 4 أشهر على الأقل، ويثبت نفسه لها بمواقف. المقاومة العقلية: التطور خطر على العقل، فالعقل يعشق المألوف ويخاف التغيير، بل ويعتبر كل تغيير خطرا على أنظمته، وهذا التغيير غير مرحب به أبدا. لهذا أرى أن العقل عدو للإنسان بطريقة غير مباشرة، فهو يعتقد أن الأمان يكمن في عدم التغيير، بينما الوعي هو ما يدفع الإنسان إلى التغيير. تزداد المقاومة العقلية حين التوجه للتطور العمودي، ويحاول العقل إقناعك بكل ما يملك من منطق أنه هراء ولا داعي له أو فائدة ترجى منه. ففي المثال الأول سيحاججك العقل: لماذا تتجه للكاراتيه؟ فهي مليئة بالإصابات ولن تفيد شكلك الخارجي بقدر كمال الأجسام، ومن يا ترى يحتاج إلى القتال في عالم متحضر مثل عالمنا اليوم؟ في المثال الثاني: ما الجدوى من العمل الخاص؟ فهو مليء بالضغط النفسي الضار والمجهد، فالحكومة توفر لك كل شيء والعمل مريح وتستطيع أن تستمتع بحياتك في الخارج. أما في المثال الثالث تجارب التعارف ستجعلك تتعلقين وتبكين دما لأنك محتجزة مرة أخرى. يجب أولا أن تقضي وقتا طويلا في العمل فقط على ذاتك لتكوني مكتفية ذاتيا. عندما تتأمل المنطق الذي خلقه العقل في الأمثلة الثلاثة ستشعر الحجج التي استخدمها العقل منطقية جدا، لربما أقنعتك أنت عزيزي القارئ، فما بالك بالشخص الذي يعيش التجربة؟ ليس هذا فحسب،
قد تجد ما ردده العقل يحصل فعلا في الواقع، فيتعرض الشاب للإصابة بالكاراتيه ويشعر الآخر بكثرة ضغوطات العمل الخاص، وتبدأ آليات التعلق عند الفتاة في تجربة التعارف، فإن واصلوا وكسروا المقاومة سيصلون إلى إدراك القيمة العظيمة للتطور العمودي بالشخصية، لكن إن انسحبوا سيعودون للمألوف وستكون عقدك النفسية سجنك الأبدي. صورة أخرى للمقاومة هو أن تشعر بالتعب وانخفاض الطاقة وعشوائية في الروتين. تخيل شعورك بعد قطع ماراثون، هذا بالضبط ما ستشعر به نتيجة الصراع مع المقاومة العقلية. قال أرسطو الحكيم: أهم وأعظم انتصار هو أن تهزم عقلك. معادلة تحليلية: التطور العمودي صعب مجهد غير مألوف، لكنه المفتاح لترتقي من مستوى إلى مستوى آخر في وعيك وإدراكك، وهو يمثل التغيير الجذري في الإنسان. التطور الأفقي: أفضل من أن تكون عالقا، وإن كنت عاجزا عن التطور العمودي توجه للأفقي مؤقتا إلى أن تكون مستعدا لخطوة عمودية. المقاومة العقلية ستكون لك بالمرصاد سواء كان تطورك عموديا أو أفقيا، لكن ستكون أشد شراسة في التطور العمودي. ستظهر على شكل تشكيك منطقي بما تفعله وتخويف من المجهول، وتحاول جاهدة إرجاعك للوراء، ولهذا أي صورة من التطور ستكون مصاحبة لثمن، وهو الصراع مع المقاومة العقلية التي ستجعلك تتراجع خطوة للوراء كلما تقدمت خطوتين للأمام. المقاومة العقلية قد تتراوح بين 3 أسابيع إلى 6 أسابيع، ثم تبدأ العادة الجديدة بالتكون والثبات. قال نابليون هيل: لا يأتي النضج إلا من خلال الجهد والمعاناة المستمرة. تجربة شخصية: مقارنة بالحياة العشوائية التي كنت أعيشها قبل نوبة الوعي. الثمن الذي أدفعه يوميا من طاقة وجهد وصراع لأجل التطور العمودي أصبح لذة. هو الطريق الوحيد الذي يجعلك تنضج سنوات في أشهر معدودة، يجعل حياتك كالمغامرة مليئة بالتجارب غير المتوقعة. أتعمد سنويا خلق خطط غير منطقية لنفسي لكي أرتقي في الوعي والإدراك. اليوم الذي اتخذت فيه قرارا أن أخلق مدرسة علاجية خاصة وأنسلخ عن عبودية النظام الأكاديمي كان قرارا صعبا، لكون أقرب الناس لي نعتتني بالجنون بسببه. يوم استقالتي من الحكومة وافتتاحي لعيادة خاصة كانت مغامرة، لأنه الطريق غير الآمن. يوم دخولي عملية جراحية للكتفين في آن واحد بسبب الإصابات، لأنني شعرت أني لا أملك الوقت الكافي لتقسيمها لعمليتين منفصلتين، وكنت مستعدا للنتائج. هو تطور عمودي، لأن شخصيتي تحمل القلق في صميمها، فسأكون في بحث عن الراحة والأمان بالقيام بعملية كتف واحدة فقط والانتظار لزمن معين قبل الثانية، لكني خضت بالمجهول وتصرفت بطريقة غير متوقعة، وجازفت لأحطم توقعات العقل عن قدراتي الحقيقية، وكنت مستعدا للتكيف على الجهد المبذول ما بعد العملية بيدين شبه عاطلتين عن تأدية المهام الطبيعية. مثال حقيقي عشته للمقاومة العقلية هو أني كنت في بداية عملي أجهد بعد مراجع أو 2 وأشعر بالحاجة إلى الراحة، ولكن وصلت تدريجيا بعد الضغط الإيجابي على عقلي لتحمل ما يزيد على 10 مراجعين باليوم، وطاقتي ما زالت مشتعلة. وأنا أكتب هذه الكلمات لا أصدق أني وصلت إلى هذه الطاقة، بل ولو قابلت نفسي قبل سنوات وأخبرتها بما يحصل اليوم
سأردد مستحيل، لكن خلال انتقالي من 3 مراجعين إلى 5 مراجعين كان عقلي يجعلني أشعر أن هذه الحياة ليست لي، والجهد المبذول يفوق قدراتي بمراحل. يا ليتني كنت أعرف مدى قدرة العقل المخفية على التكيف في حال أكملت من خلال فترة المقاومة بلا استسلام. أرجوك استوعب أن كل ما تعتقده عن قدرات عقلك ليس حقيقيا، فكلما ازداد وعيك ووضعت عقلك تحت ظروف جديدة للتكيف ستجده يتكيف. القانون: التطور العمودي رغم المشقة والألم والمعاناة التي يحملها فهو قادر على كشف جوانب من ذاتك الحقيقية وقدرات لم تكن تعتقد يوما أنك تملكها. سر يضيف معنى حقيقي للحياة ويجعلك مقبلا على التجارب، لأنك مدرك للقيمة المضافة من هذه التجارب. التطور الأفقي لا يمكن إهماله، فالعقل إن وجدك مهملا للتطور يغلفك بشبكة ترجعك تدريجيا للوراء وتجعلك متشبثا بالمألوف الذي لن يغير فيك شيئا، وستعيش حياة مملة تعيد إنتاج نفسك فيها. المقاومة العقلية هي سلاح العقل ضد الوعي، صوتك الحقيقي، وهي آلية تجعل العقل يحافظ على مألوفه بأي ثمن، وهو مستعد لتعريضك لشتى صور الإجهاد والتشكيك والمخاوف لكي توقف التطور وتعود إلى البرامج القديمة. تساؤلات وورقة عمل. أريدك أن تأخذ وقتك للتأمل في جميع الحقائق التي تم ذكرها في الأعلى، وللقيام بذلك اسمح لي أن أقدم لك التساؤلات حتى لا يكون كل هذا مجرد كلام نظري. أمسك بورقة وقلم وابدأ في الإجابة عن التساؤلات التالية. السؤال الأول: هل تعمل بجدية على خلق تطور عمودي في بوابات حياتك الأساسية؟ هل تحافظ على وجود تطور أفقي أو أنك عالق؟ اذكر طرق عملية للقيام بالتطور المزدوج في الاتجاهين. السؤال الثاني: هل تستطيع ملاحظة المقاومة العقلية حين تحاول التغيير؟ اذكر أين ومتى لاحظتها وكيف ستتغلب عليها. السؤال الثالث: هل تعرف أنك تستطيع الولادة من جديد لو ركزت على التطور العمودي رغم كل المقاومة العقلية الشرسة التي ستواجهك؟ اكتب حياتك خلال سنة واحدة من الانضباط بتغيير عمودي كيف ستكون.